مشاهدين، احنا امام البيت اللي حصلت به الجريمة وجبنا المتهمين وتعرف عليهم واحد واحد. شو اسمك؟ امجد. ايش قد عمرك؟ 22 سنه. 22. اي. ايش قد بيا وقت انت بديت تمارس هاي العملية الافطار؟ والله صار لي سنتين، بس السنة الثالثة هاي تقدمنا وخليت اخوي الحنين بس لزمت. عمايلكم قوية ترى اللي مسويها انتم، مو هينة. هو. نتعرف على المتهم الثاني، شو اسمك؟ عباس. ايش قد عمرك؟ 22. انت اخوه؟ من زمان. شنو الداعي اللي خلاكم تسوون هيك شيء؟ يا هو. الداعي اللي خلاكم تسوون هذا الشيء شنو؟ تعرف واحد اسمه داعي ولك؟ لا، وش تقول لك هذا امجد اخوك الكبير. يصير ما اعرفه والله سيد الداعي. ما تعرف داعي؟ ايه. للعلم. السبب؟ سيدي مو هذا اخوي قنعني، كان بيوم هو فاطر، الله لا يطيع، يعني هو فاطر، انا مو فاطر، انا صايم والله سيدي، صايم والله. ضحكت عليه. احلف لك سيدي انا صايم والله، احلف لك. لا لا. لا، انا متندم والله سيدي. لا مصدقك. هو اجى قال لي هذا غران ببطل ماء، يعني يشرب بطل ماء قدامي هيك، انا ما اقدر اقرش عليه لان انا اهلي ما علموني اقرش عليه واحد. ايه. فالمهم هو قال لي ليش ما تجي وياي تشترك بالجريمة، ما حد يدري بينا، هي هذا ظهريه شوية نشرب بها ماء وننام. واشترك وياك؟ اشتركت وياه. شلون كانت التفاصيل؟ التفاصيل والله سيدي انا طبيت هذا للبيت لقيتهم في سبات، يعني نايمين نايمين يعني كلش. ابوي وامي دوم ينامون من وقت. اي سيدي. قلت له نايمين. ايه نايمين. طبيت المطبخ لقيتها هدوء. انا اريدك تمثل اياها بالتفصيل، بالتفصيل الممل. المهم عبرت ابوي. ابوك كان نايم. كان نايم. هيك نايم هيك. عبره. والله لو تفتح كلبشات وشرد. هسه هيك لو هيك تفضل. هو نايم هيك. ماشي. ايه عبرته اها هيك عبرته. خوش. يعني ها اها. دباك لا. ها ايه عبرته. فمن عبرته رحت للثلاجه شفتها صدر رجي وبطيخ ومن هاي الدوالغ وام شوية. ويوم بيت يوم جمعة يعني بيوم جمعة ولك لا تنسى. ايه سوي ثواب. زنود الست وهاي الدوالغ. ايه فانا ما قدرت وحدي. طبعا نتعرف على امه وابوه موجودين وراح نشوف التفاصيل اكثر واكثر، تابعونا. طبعا اعزائي المشاهدين ذولا لهم القاب ومعروفين بهذا الشيء. لقبك شني؟ سوداني. وانت؟ بوبي. بوبي والسوداني. انا ابو اللزقه. طبعا جبنا لهم امهم وابوهم حتى يلتقون بهم ونشوف تفاصيل اكثر. تعالوا، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هاني جبنا لكم اولادكم هذول. لا تجيبني ولا اريد اشوفك ولا اريد اشوف وجوهك. ابويا وحلوه. اس هو والله ابويا ادب سزيه طايحين الحظ. انا ما ليش؟ ابويا ما اقدر. ليش ابني ليش هيك ليش؟ ما تقول لي ليش؟ انا حرمتك من شيء؟ لا ما حرمت. مو كنت استكانات شاي كنت تشرب 3 استكانات. الماعون كنت تمسحه مسح. هو مو أنا. لا خليته ثري وانت؟ إيه؟ وانت؟ انت ما قصرت. إيه؟ لا حتى الحكاكه كنت تاخذها. كان ليش حرام انذبها ابويا ليش؟ كان تفطر طاغي. كان تفطر. الله لا يعطيكم والله لا يسامحكم ولا انا بخلص. سامحني ابويا سامحني. لا ما اسامحك. والله قلبي عمره ما راح يسامحكم ولا يرضى عنكم. من الله لا يعطيكم ان شاء الله. الله لا يعطيكم ان شاء الله. سوينا احنا ابويا سوينا. ولا كلمة. ليش؟ منين حرمتك انا؟ انا منين حرمتك؟ حرمتك من التشريبه؟ لا. حرمتك من الحبيبة؟ لا. حرمتك من الضريبة؟ لا. شنو ابويا شو ولا كلمة ولا كلمة. كنتوا تسوون؟ كنتوا تسوون؟ مو كنتوا تفرغون الثلاجة؟ مو كنت اجيب كيلو خيار من نانه تقروطونه من نانه؟ لا تعال ما يعطيني شوربة. تعال ما يعطيني شوربة. شوربة ليش؟ الشوربة مو انت اللي مسحتها مسح؟ مسحتها بس لك لحم جدا خاص. ايه الطاسه والله بس لحم يقول لنا شوربة بيها لحم ويا ما بيها لحم. الله لا يسامحكم بس ولا يعطيكم الصحة ولا العافية ولا انا ابوكم ولا انا مخلفكم. ابويا هو شنو احنا تفضلنا قوجه ومشمش وموز وخوخ وتم اللحم. ايه اجيب الكيلوات منا وتعرسوهن منا. علاسه راح خاطب البيت. علاسه امكم جايبها على مود تطبخ. ولدك احنا. الله لا ينطيكم. ولدك اليوم. الله لا ينطيكم. الحياة على من الضيع. واضح؟ الحياة على من الضيع. انا لكم انا تعطوني الله العظيم. طبعا حجي صعدهم يابا صعدهم هذول. اعزائي المشاهدين نتعرف على حضرة الضابط ويانا. شنو؟ ملازم موسى. ملازم موسى. ملازم موسى شنو عقوبتهم هذول بالقانون؟ هذول اليوم السحر بيهم ولازم يدفعون كفارة. يدفعون لازم على يعني مود- شنو كفارة؟ حافظ ذولا. ولك لا ولك لا. اسكتوا لك، اسكت. تتيت شو ما يعني خوف. تتيت، احنا شو ما تتيت. وادي في نهاية البرنامج طب اغنية ست زين. حبايب حننا بس. يلا طب. حالف الا للذاقه واذوق الماي الماي الماي، شلع قلبي على فراقه، ويل هواي هواي هواي.